اسمع، كاين ثاني واحد الموديل اللي ودي جيت تما. معايا. هكا هما les modèles. صح. هاي سلام سلام. روحي. صايب ديك ال live. مساء النور، مساء الانوار، متتبعين صفحة بوتيك ملك، كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين؟ j'espère que vous allez bien. امسية سعيده، صحة قهوتكم البنات. كي راكم دايرين البنات؟ j'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. البنات جرو معايا، جرو معايا، اليوم promotion مستمرة للمرة شحال؟ الرابعة normalement، promotion رابعه ولا ثالثه؟ ثالثه. البنات اللي راهم يتبعوا معايا يقولوا لي شوف ال promotion هذه الحلقة واش، شوفوا لا راكم معايا، راكم à jour ولا لا، راكم تتبعوا الحلقات تاوعي ولا لا، باش نديروا الحلقة الاخيرة عن قريب. يلا البنات. هذا الرابع. هذا الرابع قلت لك. ايه ما تغشوش، انا قلتها interdit الغش، قلت لكم انا الرابعه، سمعنا اني à jour مع ثلاثة ثلاثة، الأربعاء الخميس. هيا بشرى. واليوم اليوم الثالثة. شوف اسيدي وين نجبدو ال live. البنات وين راكم؟ les filles normalement الثالثة هذه، وحدة قالت لك الثالثة. ايام فوطو، هيا شكون ال promotion؟ ثلاثة ولا أربعة ولا خميس، هذا الرابع. البنات بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اليوم promotion كذلك les modèles اللي راهم. اهلا زينه، اهلا بكم. البنات بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا، ان شاء الله ما تكونوش مقيلين. يلا البنات بارطاجوا لي live. درنا نهار الخميس، نهار اللي قعدت انا التالية، درنا نهار l'anniversaire تاع فاطمه، ودرنا نهار قبله، اسمها هذا الرابع. الرابع. يلا البنات مساء النور حبيبتي الغالية ريتاج، ريتا ريتاج، مساء الانوار حبيبتي. هنا قالت لك ما تروحيش تقيلي، غير 4 ما تبقاش تقيل. الناس العصر صاي تنوض دير الفطيره ودير الحرشه ودير تخبز وتحط المبسس والبغرير، الساجيات والقادات. ما شاء الله وتبارك الرحمن عليك، راكي شابه بزاف. نور عايشه ربي يخليك، عيونك الشابين اللي يشوفوني بهم شابين. السلام عليكم اسماء. وعليكم الف سلام البنات، سلام كي راكي؟ مساء النور، مساء الانوار حبيبتي. البنات جروا معايا، جروا معايا، جروا معايا. الحلقة شحال هذه قالت لي؟ الرابع. البنات هذه الحلقة الرابعه، راكم غالطين. لويس دافيد مازال ما تزوج كاساندرا. البنات منورة حبيبتي، منورة بوجودك حبيبتي. شكرا على القلوب حبيبتي احلام. السلام عليكم، الله يبارك يبارك فيك حبيبتي. يلا البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. شوفوا لي البنات هذه la robe جاية comme بدعية comme robe soirée. البنات شوفوا مليح، شوفوا كي جاية العفسة تاعها كاع راهي في الظهر. شوفوا كي جاية كي دير السفنج، حقي ياك دير السفنج حقي، فليكسي لي حبه ولا زوج. ميوكا بارطاجي لي شوية سفنجات. البنات الله يبارك يبارك فيك حبيبتي. البنات هذا الموديل قولوا لي les tailles باش نقول لهم. سلمي لي على الشيرات، الحلقة الرابعة ممثلة اسماء بطلة المسلسل. البنات هذا الموديل راه باقي لي حبيبات اللي راني لابسها شحال البنات بلوكا. البنات شوفوا لي هذا جاي يعني لباس، شوفوا البنات هذا من الداخل، شوفوا ما ديروش على هذا البنات، هذا جاي لباس، شوفوا جاي ملاصق كما راكم تشوفوا. لا مش عندي، بالك عندكم كاش وحده راه. سلمي على الشيلات الحلقة الرابعة مع المساء اسماء صاير ريتاج، ريتا ريتاج شكرا حبيبتي. البنات شوفوا لي هذا الموديل يجي croisé في الظهر كما راكم تشوفوا، يجي هنايا يجي هذا élastiqué البنات، يجي يطوط. اسماء راكي منورة وشابه الله يبارك. ناديه ربي يخليك حبيبتي هايلة شكرا. البنات هذه دارت 6500 البنات، 650 الف راها promotion، فيها هذا ال bleu ciel وفيها le noir. noir شحال باقي la taille؟ قولي باقي حبه noir وزوج bleu. حبه noir وزوج bleu. la taille noir 40. La taille noire 40. البنات ما راهش باقي بزاف، يعني ال promotion top de top. يا اختي خموس عليك، اللي تلبسيها تجي عليك. شكرا سوسو سمسومه، ربي يخليك. البنات شوفوا لي هذا الموديل، موديل رائع، موديل classe، la marque toujours سيراز. كيما راكم تشوفوا هاي la marque سيراز. البنات تحية البنات اللي راهم معاك. شكرا فرح، ربي يخليك. هذه اللي لابستها شحال؟ عطيني شو هذه 650. شوفي لي la taille تاعها. 42. هذه la taille 42 البنات، اللي راني لابسها 42، بصح même la taille 40 تلبسني. خاطر شوفوا البنات جايين élastiques، يعني مش يتكسلوا على حساب la taille تاعكم. الشابة الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. شكرا. شحال من فضلك؟ 650 البنات، راهم باقي لي ثلاث حبات، راهم promotion. النمري كاين كي داير نمري. شوفوا البنات كي تجي من اللور، شوفوا كي تجي. هذه راهي 650 البنات. يلا البنات بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. يلا البنات، وشنو la couleur اللي فيها؟ هذه la couleur ال bleu nuit، راها باقيت لي زوج حبات ولا باقيت لي حبه la taille 40 في ال noir، يعني ثلاث حبات، التالية ما تلحقش. البنات الله يخليكم بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. épingler لهم الرقم. خمسة وخموس عليك بنت بلادي. شكرا فرح، فرح ربي يخليك. اللي باينة 500 فين ما مشيت كنرجع. هذه واقيلا مغربيه، البراعي قالت لي. شكرا حبيبتي، ربي يخليك. البنات هذا في رمضان شابه سلعه وحدها. ربي يخليك حبيبتي اميره بشخصيتي، ربي يخليك. ما تخلوش ال live يهود، بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. البنات ال partage والدعم الدائم، كلش شباب الله يبارك. شكرا. نلبس لكم موديل اخر ونرجع، ما تروحوش بعيد. شوفوا البنات، واحد.